ايناس يعني attendez-moi، attendez دقيقة دقيقة، يعني من هذه راه اسلام والله ما مليحة كاع، راه اسلام والله ما مليحة كاع. فقت لها وانا فاهم، فقت لها وما فقت لهاش. ايناس انت في تونس؟ ايناس ضافيتي اسلام ضافيتي. اه ايناس واش بيك؟ اه وعلاش حمزة ما عمرلكش العين؟ هادي مانيش سامعها ونتكلم ندير الميت. واش بيك واش بيك؟ حمزة علاه انت بغيتي اسلام، حمزة واش معمر لك العين؟ فيك انت مخك ماشي الغادي ديما نيتك مكعبسه. مانيش يسمعوا فيها. لا نيتي ما مكعبسه، يعني حمزة مو عاجبك؟ شو مدخل عاجبني ولا مش عاجبني؟ سألت بيه بقى. شوفي شوفي هذا اللي معنا هنا الفوق حمزة سيد امو، شايفاته؟ ويعني هو راه يحوس على بنت يعني شابه مثلك حلوة من تونس، تقبلي تزوجي به؟ ان شاء الله يا ربي تلقى بنت الحليل يا بصح عندي عليه، هو عليه يحوس على بنت حلال، انت ماكي انت على ما تزوجيش. انا على ما نسمع بها راه دايرة لي الميت، دايرة لي الميت. لا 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 تقدر لا ميت. مانيش داير لها ميتات والله ماني داير لها. هضري شوف ايناس دروك. والله ماني نسمع فيها. عمل لي mute. ما نسمع فيها. مالو اسلام، مالو اسلام، مالك شو ما قال لهم؟ قال لهم قال تكتب لينا، قال لي تحلب بالكم. علاش درنا ما درنا والو حنايا؟ درنا والو، عاونا حنايا، عاونا حنايا، قلنا لكم عاونا. والله اي بعث له، شو بعث له، شو بعث له، شو يقول شو قالوا لك؟ بعث له والله لا بعث له. انا ما في الصوالح، بعث له. شنو بعث له؟ اعطينا له وقتنا وعاونوه الجماعة 10. والله بالعكس قال لهم العين ما نقولش شحال رسلوا لي. على العين وشافوه الى رسلوا راهم دايرين له les captures وراهم راسلين له على العين. راه مطلع قات اسلام، راه مطلع قات. هاي حمزة اسلام راه مطلع قات. ايناس راك تسمعي فيا؟ عرفتي الدراهم بالسكات ولا هذه هي؟ حمزة تسمع في ايناس؟ والله ماني سامحها كاع، ماني سامحها. صح ايناس هبطي وعاود نطلعك صاي. ارواحي يا ارواحي دوك نجيبو اسلام. عاد تم اليوم السرقة كاع كيف كيف. والله لا عندك الصح ما غلطتش، كانت شغل عجبها. قالوا له حمزة حسدك، قالوا له حمزة حسدك، انا لا نحسده مسكينه ودي انا لا نحسده. تعرف هذوك اللي ما يروحوا عند الناس يكتبوا لهم يقولوا لهم. والله انا والله ما نحسد واحد في الدنيا ودي، الله لا يغنيها. توا تسمعوا فيا؟ ضروري كنا نسمعوا فيك. قلت لك حمزة يعني يحوس على مرأة للزواج. يا احمد يزي من المينات، انت تعمل في الكامينات يزي. ماشي هذه حاجة حلال، هذه حاجة يعني مليحة مع ربي سبحانه، يعني كنت زوجي وديري مع دارك. يا ولدي يزي يزي تعمل في المشاكل. شو واش من المشاكل عندك انت؟ وكي تطلع خطيبته تتفرج. ما عنده خطيبته، هو مسكين راه باير، راه في عمره. شو دخلك بيه انت تعرف عليها؟ يا راه خويا ماك شايف بلي نتشابهوا انا وياها. يجزي عليك ايناس، يجزي عليك، يجزي عليك. هاي ايناس شوفي سمعيني نقول لك. سيد مو قولها بلي مغني، قولها بلي مغني. شوفي سيد مو هو موش عايش يعني في الجزائر، هو راه في مارسيل في فرنسا، au même temps chanteur يغني فهمتني، مشهور. وراه عنده طوموبيل، عنده فيراري ايطاليا، انا شفتها غير كيما شراها جديدة، شراها بدوك الصوالح اللي طردكم. والله حمزة ربي يوفقك. والله جبتها جديدة في الكرتونه، واحد صاحبي عفس في الكرتونه وانا جبتها. والله كيما كنت والله مو عفس في الكرتونه وانا جبتها. انا جبتك المرة تاع الصحة حمزة. ما شاء الله ما شاء الله. هاي جات وحده راكده. فيروز وين وحده راكده؟ قال عندي للضرب شوية نغسله. بنيتي الحية كاع الزرقاء عندك امك. قهر على الزيادة. بنيتي واش تقعدي وهضري. هذا وين؟ سمعت حمزة قالوا لي غادي يخطب، هيا جيت نخطب له. صباح الخير فيفي. عالسلامة، واشك لاباس؟ استنى وشوش على الضوء. لاباس. باش انت نرقد، ما لاباس؟ كاينش رقاد. يا ولا لا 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 ولا لا، خير مهودة للولي يا وراها مريض الناس يباني. خليني نخطب له باش نخطب جات فيك. لا خير مهودة للولي يا وراها مريض الناس يباني. لا لا خير مهودة للولي يا حمزة يا لك. وراها مريض الناس يباني. انا نخطب الكسكس. يا وجلابتك بيضة شحال مخرطة. نخطب لك حمزة. هذه خلينا هذه كان معنا واحد الطفل شباب راهي ميت عليها، على بالك انا راني بالله كيما لفت. امان كم والله العظيم. ايناس متزوجة انت؟ متزوجة انت؟ دايرة دي قلبها مسكينه في ما الاسلام. نجمش ترد ولا كيف؟ ايناس واش بيك؟ انا ما عارفة. بايرة. إيه يعني سمعي قبل قربي التليفون بايرة يعني محمد انت انت تبوري. هذا الزين عطاه لها ربي وراهي بايره. اشوف يجزي عليك ودي. والله يا ولاد يعني- الشباب راهم قاعدين. قولي لهم على الحمى انا فيفي، قولي لهم على الحمى. فيفي مع المساء. انا ايه ايه واش نحكي لك يا بنتي؟ اني ضاربه نص ولا إني ضاربة نص زميل. الباز على قلبي. شكي ضربنا. وانا معرسه ايه. يا ربي يهنيك. لا هي معرسه قبل وطلقت، يعني معرسه ومطلقة، ما عنديش صغار، ما عنديش راجل ضرب. ربي يجيب لك ولد الحلال يا ربي وعنده رانج روفر. ولد الحرام ان شاء الله، ما كلي ولد الحلال ما قعدليش. شوفي لي ولد حرام، ولد حلال ما عادش لا، يولد. ما عادش. وراها مريض الناس يباني. باش نقول لك حاجة، استنى ايناس، انا انا وحمزة وسيد احمد من بلاصة واحدة، من منطقة واحدة يعني. نشلف بالك تعرف شلف ها؟ حمزة دي هل تسمعين بمقولة الشلف والراي يتلف؟ والواد ما والواد يمشي. فيها ما يمشي الشهيرة. واللي ما يبغي يدي كف. فتح حبي موت عليك فتح. ايوا شوفوا بالون هنا شوية. ايناس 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 شحال في عمرك؟ ايناس شحال في عمرك؟ اصلا نجيب يا ذي اللي عمري كنحقنا ما فاتح. merci frère، merci عمر. جيتي الجزائر ولا ما جيتيش الجزائر؟ والله امنيتي نجي. ها بنيتي امنيتك، وك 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 غير بال passeport على امنيتك. ايه يا بني الناس متمنيه الامريكان ومتمنيه انت كي متمنيه الجزائر. حمزة قول لها على بلاد نشلف كي دايرة، قول لها. وك ها؟ الحمى ما يخصكش، قول لها على شلف السخانه كي ما دايرة. يخصكش. قول لها على شلف كي دايرة حمزة، هضر لها قول لها شلف تاعنا كي دايرة في الجزائر. شنو نقول لها؟ قول لها تدخل جوجل هذا وتكتبها. يهدر حمزة ولا وك رقدت له قويم. اسمعي انا باش نحطك كيما اختي. ايه حمزة. ربي يعزك. اسمعي، حمزة يدور على امراة ويسكن في فرنسا هم؟ ومش متزوج ما قبل له في دال، يعني كي ياخذ المراة باش يتهلا فيها ما يخصها شيء. إيه. نحب نعيش في وتجي تونس حمزة. باش يجيك لتونس شيء ما هو صعيب، شيء ما هو صعيب حبي باش يجيك لتونس. ترى عندي تونس انا خاصني الهريسه تخرج لي البوشرول. عندكم غير الهريسه. بنيتي العيبك غير عند لسانك، تزوج وما تساهل. المرة اللي تخرج لي الحنافس كاع ما نستحقهاش. خايف الهريسه باش يجي عندكم ما طيبولوش حارة. ايناس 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 حاضر. هو راه يقول لك زعما حمزة باللي ما يحبش الحار بزاف، عنده مرض مسكين من الحار. يخاف البواسر بالحاره هذاك هي هذيك وقيلا ما- الساعة الا دخلت تواليت ما غاديش يخرج. هي وقيلا يا فيفي، هي وقيلا ما تعرفش البواسر. وريهم ولا تكرم، وريهم ولا دقيقة من وقت. حليمة عمتي حنون كانت عند حليمة عمتي في عام 90. خلي نستمتع وريهم ولا انا ما محتاجه سيدي احمد. ها والله في وجهي ايش تحب. عليك تقول له يا في نوري الحنابز. لينا غير الشلافي تاعو برك. ما كاش ثلاثة سيدو 02 باش تكومونتي عندي ما يقراوهاش حمزة. حوجة دمرونا حوج. غلبونا. غلبونا. والله ما غلبناكم حمزة، غلبتونا. ما غلبتوناش حوجينا راسي دار. حمزة حوجة حمزة خاصك المدرون. عملت لكم متابعة. صح كثر خير. عملتي لي؟ متابعة تابعوني. انا راني متابعك من الاول. حنوني يا حمزة حنوني. يا انا متابعك ايناس انا متابعك من وقت السكايب، من وقت السكايب ولا مثلا وانا متابعك. ما قلت له على السلامة تابعك. اي ايناس بديتي تتزوجي بواحد تابعك قبل ما نجي في التيك توك. connexion عندها ال connexion. ايناس بنتي لا والله انا شايفينك ايناس حنونتي ما كان لا connexion لا. نعم قلت لك ما بدك تتزوجي بواحد جزائري. connexion لا ترى على الزواج. ان شاء الله علاش ليه بالك شي مكتوب واحد جزائري شكون يعرف. ايناس كلميني على الخاص، كلميني على الخاص لا تزعلي، كلميني على الخاص. privé خصوصي خصوصي. يلا صحابي تشرفتكم بمعرفتكم. مع السلامة مع السلامة. انا في انتظارك ايناس، انا في انتظارك.